عندي ولا نقطة. تيجي بدك 20 تنكة مثلا، 20 تنكة تاخذ 20 تنكة تقول لي قديش حقهم عبيد ولا عبيد 20 تنكة يقول لك هي تنكة علي. مشان شو ما يروحش يقول انه نزل لي اياها على المية. هيك عمل فيه $100 بس هي تنكة إلك. والله بالنبطية بتنباع 120. هذه مش كلها. لا عسل في مرتبين عسل، كيلو عسل ب 15,000. عندك عسل؟ لا. في كيلو عسل ب 40,000. في شاب صاحبي بدي ياخذ له كيلو عسل مرتب هيك. حدا عنده؟